السلام عليكم، رانا في مدينة تيارت. انا نشوفوا يعني شركة كوسيدار راهم يواصلوا في الانبوب تاع الماء، هذا جايبينه من زمالة امير عبد القادر طاقين تابعه القصر الجلاله. هذه tuyau هم جايبينه، وهذه العملية تاع la soudure هنايا، كيف يسودوا ال tuyau. راكم تشوفوا هذه الاله هذه اللي تسودي ال tuyau، الانبوب تاع الماء. راك تشوف الالات، وهذا رايح لل château تاع الزمالة مدينة تيارت. ها وين راك تشوف انا رايحين، ها قريب يطلع الحي 1900 ساكن الاتراك. هنا العملية تاع la soudure. ها الانبوب تاع الماء هذاك كاع راه مسودي ومتمشى داير مجهود. باقي وقيلا اقل من شهر بل قبل العيد الكبير ان شاء الله بربي يكون ال tuyau هذا في ال château تاع الزمالة امير عبد القادر. هيا واش نقول لكم، الله يعاونهم وان شاء الله ما بقى والو وتكون التيارت موفره بالمياه ان شاء الله، والسلام عليكم.